في مسلسل درامي بقاله كتير، يموت الإنسانية ووقت الضمير. معانا بسلامته مواطن فقير، معانا بسلامته مواطن فقير، مخلوع من المدام بقانون الشخير، وخدت المدام بجامته وحاجات كمان كتير. ما بين سلامته وسلامة المدام أما بينهم شجار لأجل شوية فطير، ودعم لضبط النفس وحفظ السلام اتدخل الجيران لفض النزاع وشد العدوان وفض الشجار علشان الحياة تكمل وتصير. وأتاري المهية ماهيش مكفية حق كيس عصير. وشهدت الجيران مشاكل كتير لموت الإنسانية وموت الضمير. وكان مسلسل درامي كان فيه الضحية مواطن فقير، وأتاه المدام قريبة وزير، فطلع عوام بقانون العوام، بخلع المدام وتحريم الشخير. وعشان المدام قريبة وزير طلع عوام بقانون العوام، حرم الشخير. طلع عوام بقانون العوام، يخلع المدام ويحرم الشخير.